السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه الفيديو ما كنتش باغا نديرو نهائيا. ما كنتش باغا نديرو نهائيا. آه كنتمنى لكل المغاربة الأحرار ولاد بلادي ورجالة وعيالات اللي آه اللي عندهم دائما وجه ما كيتبدلوش ولا خطأوا كيعترفوا. خويا أمين البارود، خطأتي، ما كاين مشكل، اعتذرتي، مسامح كريم. حنا كنعرفوا باش كل بني ادم خطاء وخير الخطائين التوابون عند الله. انا براسي وعد بلا ما قلت انا حتى انا خطأت، ماشي غير انت، حتى انا خطأت، وقعت واحد المصيده وخطأت. اللي كنعرف عليك بانك كتخرج دائما ضد حركة 20 فبراير. وقفتي في جنب العائلات ديال الجيش، ديال الضباط اللي توفاو اللي قتلوهم بوزبال في المحكمة. ساندتيهم، انت اللي ساندتيهم، كنتي انت يعني كاع الشباب والشابات، نساء ورجال احرار اللي مشاو وقفوا تمايا وساندتو هادوك العائلات. غير هاديك تكفي، راك مواطن مخلص. خطأتي ايه، تضحك عليك ايه، ماشي انت الاول، انا شافه ودارت بيا. اذا اخويا راك باقي عزيز في القلب، راك عزيز في القلب، وانا راني معاكم كيف ما العاده. حذاري ثم حذاري ثم حذاري يا خويا من هاد الانسانه. من هاد الانسانه انا غنقول لك شنو غنسمعك شنو. ما فهمتش علاش وهاد نبداو من دابا نيت. غنوريك، راهم ما عندكم في الفيسبوك، كاين في الفيس عندهم صفحات، ماشي صفحه ماشي جوج دايرين يوتيوب، داخلين كوكو، راهم كلهم تيضرقوا الخونه الانفصاليين، كلهم كيدعموا الحركه ديال 20 فبراير. و كاع اي اللي هو اي ملكي حر كيضربوا ليه ليشي نتاعو، ولكن فين ما تتكون ديال الانفصاليين محميه حامينها، ما يقرب من ديك الفيديو، ما كتبقاش ليهم لاشي نتاعهم، ما كيتضرب ليهم، ما كيتسني لا فيديو ولا والو، حامينهم. هادو هما اللي كيقول لك ملكيين، هما راه ماشي ملكيين، هما ملكيين مزيفين، عندهم ديالهم واحد القناع باش كيعرفوا اشنو كاين عندنا حنايا. ما عليناش، الحمد لله ربي كبير، الله يخلينا ديما في صباحنا. كما قلت لك كل بني ادم خطاء وخير الخطائين التوابون عند الله. غادي نسمعكم بون هاد الاخت. تدفعوا الفتاة وشنو تدفعوا؟ واش تدفعوا حتى الشباب تدفعوا الايجار وشنو؟ هادشي يعني راه لا يعقل، لا يعقل، لا يعقل. كنظن انه الدستور واضح، الخطاب ديال جلالة الملك محمد الثالث واضح، ونبينا عليه السلام خدم ورحل فوقها. اللي بقيت يعني كنشوف سبحان الله العظيم، هذه ترى بلو دو مون، والناس تيطالبوا بغينا واش المغرب معطى، يعني بالعربيه العربيه يعني معطى، جاهله. لان ملي شفت دي روبورتاج حياو ليا الماضي ولا شي تحلي فمي سكت داك الماضي، الجو يسكتني، شحال طيب طيب سنيده، طيب التحنيك، قطار الشلالي بالحمو، دابا حال معطل.
دابا هذا واحد. واش هذا تحريض او ماشي تحريض؟ الدولة عطات رخصة لبعض الناس الفراشة اللي كيفرشوا في الارض ويبيعوا، ولكن ماشي اللي جاي يحط، لان ولات حتى الحركه ديال السير ولاو كيدخلوا حتى الشانطه الصراحه. داكشي خاصو يكون منظم. هاد الاخت ماشي اخت، ما كنعرف، ماشي اختي، عدوله مش الراجيم الله يحفظني منها لانها شيطان والراجيم. هادي شيطان في بنادم. كتقول للناس في المغرب نوضوا، حطوا، ما تخافوش، او كتعرف، هي كتعرف، الله اعلم، واللي كيعرف خصو يقول من تستر على وطني ولا لا، صافي ما تسطريش، عارفه شي حاجه خرجي ليها. وما تضحكيش على امين البارود، ما تضحكيش على امين البارود، حذاري ثم حذاري، باش تبداي تلعبي الدور بيه وغتبقاي تحلفي بالله وبراسو وبهادو على باش تراجل وانت راه كلك كذوب. بعدي منه، بعدي منه. ما عمرك ما غتولي معانا في الحزب ديالنا، ما غتوليش معانا، ما عمرك صورتك ما غتحط في الفيس. حنايا الملكيين اللي ما كنبدلوش كمارتنا، وجهنا كيبقى هو ماشي بحال حتى المعيره عزيز. بغيت نسولك، علاش بغيتي سميتو عليه بن كيران؟ كتسناي في بن كيران باش يخرج ويهضر ويقول علاش هذيك تاع البوسان. علاش ما هضرتيش ملي كانت ديك المسيره ديال الحمير الحماريه؟ علاش ما درتيش فيديو عليها؟ ولا حيت شابات حيت السيكليس اللي بين عشيه وضحى ولا طاحت عليه فلوس من الشتا، نهب السرقه ديال الفلوس ديال الشعب، هي سارقهم. بن كيران كينقي ضد الفساد، ضد الرشوه. حنا كنا ضد الرشوه وضد الفساد وضد الحقره. من تواضع لله رفعه. وانا ديما ما عمري ما كنمشي نقاد ونصاوب هادي بيجامتي انا قندورتي عادي عادي هانيه كما. غنزيد نعرفكم بهاد الشخصيه اللي كتهضر هكا. هي راه هما 4. قالت لك انا كنعرف الرجاله وما كنعرفهمش. هذوك اللي قلتي ما كنعرفهمش، هذاك اللي قلتي ما كنعرفوش، اللي قال لك جدو كان خدام في القصار وفاميل تمو دابا خدامين في القصار. وسير يا بنت الناس، سير الا درت عليه فيديو راه كلشي. شوفي الله يخلف على كوبي كولي على داك الميساج اللي خليتي ليا في البريفي، ماشي الفيديو تاعي بعدا انا. هاكا فيديو مصوب فيه الصور تاع من محمد الخامس الله يرحمه، حسن الثاني الله يرحمه، سيدي محمد، العائله كلها الملكيه، وكاين شي اغاني ودرت ليا في الخاص وفوق فيف نزهه، فيف مدينه، فيف سيكفريد و السبان. بولي كوبين هذا فعلا كتبه، ولكن في البلاد خداو كلشي فيديو وداكشي اللي مكتوب الفوق. اذا كون درتيه فيديو انا درته نتقبلو، ولكن ديري فيديو مخصص للمالك ماشي انا اللي دايراه. راكم التستر على الجمهوريين الانفصاليين الله يلعن جدكم هاد الصباح دي باغيين من الفتنه. انا غنعرفكم عليها مزيان باش تعرفوا شكون هي هذه. معول الفتاة والشوطة تفعول هي هذه. يا قوي يا تمسيرون الخيرة دي موك لدنيا ولا من دول الطعام ماشي مثلا هذا ما يشتغل فيها كتابة دي موك في مصر تسلسل لك كتابة دي موك تخش وطحنتك دي موك ما عمتش في الغيب مش تلقاتني لفتني وطحنتك دي موك
غنكمل مبقيتش باغا. يعني هذه راه هي هاد الانسان كتحلف بالله دائما، تحلف بالقران دائما، تحلف بالكعبه دائما، والدها وولادها كذلك ومثال. ولكن في الحياه الشخصيه ديالها هذه هي هضرتها. الله يلعن اللي ما يشوفش. واش بغيتي نسمعك هذاك الفيديو اللي قلتي لك تي مرا وانا مرا وجاوبي واش غادي ديري ليا؟ غطيريني من اليوتيوب ياك ما وارثاه. شفا بنت الناس ولا ماشي بنت الناس الله اعلم، ما مبيناش بين تربيت راس الدرب. اش غنقول لك؟ هانا دابا قلت لك عرفتي واخا مدينة كازا اللي مدينة قال لك حتى هو الاستغناء العربي تاعنا والصحراء المغربية. ما كنبغيوش الاحزاب السياسية والجيش الالكتروني ديال بن كيران يجي يتلاعب بهاد الاشياء هادو. كنتمنى من هاد الحزب هذا وبن كيران، راني شفتك واحد المرة هادي عام وشي حوايج شي شهورة، شفتك تكلمت مع واحد السيد من الجيش الالكتروني تاعك، قلتو المساندة الالكترونية وهذه هادشي كاين، ما كاين حتى مشكلة عندكم الحق ديروه كاين في العالم كامل، ولكن في المواطنة بحال هادشي اللي كيقول شباط ما خصكمش تهجموا عليه. إذا كنتمناو من السي بن كيران يعطي الثقة للشباط، الشباط يعطيه الثقة. هادشي هذا راه ماشي ديال اللعب. جمع السي بن كيران الجيش الإلكتروني تاعك يجمع راسو راكم هذا هو واحد اللي حتى هو راه عنده الصفحة ديالو في الفيس، هو مع سيكليس، واي حاجة دارت قبل كانوا تيخليو مالك اللي هذوك الكلاب الضاله اللي كيديروا دوك الفيديوهات الخايبين على الملك ديالنا، هذوك ما كيقيسوهمش واخا. دابا دايرين بن كيران ماشي عينهم بن كيران، لا عينهم في الملك ديالنا، وهذاك هو النار اللي ما غاديش هي الخونه يا الكلاب. نعلة الله نزل عليكم في هذا النهار، نعلكم الله. نتوما اكبر ممثلين بعدا انت يا الكلبه، معذره للاخوان اللي كنحترم، انت يا الكلبه اكبر زعما tu as raté ta vocation، اكبر ممثله كل واحد وكديري ليه فيلم، سبحان الله العلي العظيم. وكيف ما كنقولوا كنعاود بيني وبينك حسابتين. انا دابا على الفيديو هذا اللي شفتك حاطه ودايره ركبتي لي اياه وهادي وكتشكري البارودي، انت كتعرفي البارودي انت زعما ملكيه، انت ملكيه ومنين نتوما ملكيه؟ انت ملكيه وسيد فريد وهو كيعرف. علاش ما كتضربوش القنوات ديال بيتر شكار تاع الزبده الخاسره ديال بلقزيز، ولا تحاولوا تحيدوا غير الفيديوهات هادوك اللي فيهم دوك لي كاريكاتور على الملك ديالنا؟ لا خليهم. شكون اللي بان لكم ملكيين؟
لقيتو كل واحد طق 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 زعما باغي نتخوف، كتقول باغي نخويكم اليوتيوب، ولكن انا ما دمت على قيد الحياه ربي ياخذ من عمري ويزيدو في عمر مالكي، ونموت على الدين ديالي الاسلامي اللي هو لا اله الا الله محمد رسول الله. اما البوسان في الزناقي نوصيكم ولادي المغاربه، اللي باقيين صغار، الشباب، راه ما عندناش حنا، راه دوله اسلاميه، راه ماشي شيعيين. ديروا عقلكم شويه، الله يرضي عليكم ديروا عقلكم. هذيك راه بساله، زعما غتبغيو راسكم بنت وولد ملي تكبر وتزواج وهذا، تبقى ديك التصويره هكاك مليوحه، والديكم غادي يشوفوكم غادي يبغيو داكشي؟ لا. هذا هو الاحتجاج؟ لا. اللي دار الذنب يستاهل العقوبه. بنت مع ولد كيتبوسوا في الزنقه شدوه بالبوليس، فيها شي حاجه؟ ياك نتوما خارجين في الاول كطالبوا بال باغيين الفساد، الحرب، الفساد راه فيه كلشي، الفساد الاجتماعي والفساد الفساد والفساد الزنقاوي. ايوا نتوما باغيين، ما باغينش الفساد، يا نتوما باغيين الفساد. اما الجمعيات ديال الزبل اللي كيساندوكم، الله ينعل والدين، الله ينعل جدهم وجدهم يكذب صافي. انا كنعايرهم كلهم كلاب ومسخين، كاع اللي كيوقفوا مع بحال هادشي، مع وكالي رمضان، مع اللي لا مقاوم لوط، مع الله ينعل جدهم وجدهم. ديننا الشعار ديالنا الله الوطن الملك. انا ماشي بحال واحد يقول لك الله الله يدافع على راسو، لا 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 لا، الله ما محتاجش يدافع عليه، ولكن ما نبغيش نسمع اللي يسب الله واللي يسب الرسول ويسب القران، لا. باش ما كان اضعف الايمان لساني. وقلت وعاودت، الا كنتو ملاكين ديال بصح، راه قلتها لكم، درتها في فيديو شحال هادي، قلتها الا كنتو نيت هادو اللي كديروا غوياليس انكم ملاكين ديال بصح، عاونوا خصكم تساعدوا ماديا، ما فيها باس. يعني الشباب اللي تيخرجوا ضد حركه، هاد الحركه الفنه الزوينه ديال البوسان، والله اللي ما يكشف. هنا في فرنسا راه هنا في فرنسا كيديروا محاربه الفساد الجنسي. هنا هي دوله اوروبيه وعادي، يعني تيشدوا تيقبطوا العاهرات، تيمشيو للحبس صراحه، تيشدوها تيديوها ولا ما عرفت داكشي. المهم كتخلصي ناموند نتاع محاربه الفساد، كاينه حتى هنا كاينه الفساد الجنسي، ماشي غتجيو ديرونا في المغرب. خوتي المغاربه، خوتي المغربيات، كنسلم عليكم بزاف. كنسلم على خويا سيمو وعلى بنتي لميا وعلى اختي شويه وعلى الاخوان ديالي كلهم. والله على كلكم في قلبي. ما جيت الصبح راه كبيره زروال، كنسلم عليك حتى الحمد لله كاين ما تزعقوش. هذاك النهار اللي باغي نتوما تغطوا الجمهوريه، والله الا حلمتو بيه، حتى دوزو على الجوتات ديالنا حنا عاد وصلوا. والله ينعل شي جمهوري في المكان في هذا النهار، بغيت غضب الله ينزل عليه في هذا النهار، في هذا النهار السعيد ديال الجمعة. جمعة مباركة وعيد مبارك، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله، والله يحفظ بلادنا ويخليها امنه من الفتنه، ان الفتنه اشد من القتل. هادشي اللي باغي يدير لنا داك الصباط انا كنقول الصباط السيكليس، هادشي اللي كيدير تحريم الفتنه، الله يحفظنا منها، ان الفتنه اشد من القتل. عدونا رحنا عارفين شكون، ولكن اللي كياكل معاك هو اللي تحظي منه، هذا ما كاين. ما نطولش عليكم، كنعتذر. جمعة مباركة، و
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.